المهم بسم الله الرحمن الرحيم. الطلبه كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا اموركم مزيانه. المهم اليوم غادي نحاول نهضر لكم على واحد البارتي ديال لاناليز ان. كاين لي بروف كيعطيو بزاف ديال لي تيوريم في ليكزام، كيقول لك ديمونطري عليها. مثلا غادي نمشيو اليوم لي فونكسيون كاينين لي تيوريم اللي ديما كيتحطوا في لي زيكزام، اما تيوريم ديال خصمو فيني ولا تيوريم ديال لا فالور انترميديير. بحال هاد الجوج هادو كيتحطوا ديما في ليكزام. المهم اليوم غادي نحاول ندوز معكم هاد التيوريم هادو. المهم غادي ندير معكم تيوريم دو غول وتيوريم حافوان دي زاكرواسمون فيني. المهم صافي. المهم تيوريم ديال زاكرواسمون فيني هي بالعربيه تاع عرفت الى ما فهمتوش الفرنسي، هي مبارنات التزايدات النهائيه، فهمتوا؟ المهم اول حاجه غادي ندوز معكم من خلال تيوريم دو غول غادي نوصلوا للتيوريم ديال زاكرواسمون فيني. التيوريم ديال غول شنو كتقول لك؟ قال لك مثلا عندك واحد الفونكسيون معرفه في الانترفال ا بي، ها هو ا بي، بحيث ان الصوره ديال ا في الايغريك هذه اكس، بحيث ان الصوره ديال ا هي اف ديال ا والصوره ديال بي حتى هي اف ديال بي، بحيث ان اف ديال بي كتساوي اف ديال ا. هذه هي التيوريم دو غول. كيقول لك ان الصوره ديال اف دي ا، الصوره ديال ا هي نفسها الصوره ديال بي. دونك فين غادي ندوزو لدابا؟ غادي نحاولوا نختار واحد الفونكسيون مثلا تكون بحال هكا تكون بحال هكا ولا تكون بحال هكا. المهم ما علينا، واحد الفونكسيون خصها غير ما تكونش بحال هكا، حيت دابا الا كانت هكا راه ماشي ديريفابل. دونك هذه راه ماشي ديريفابل، حيت الا كانت عندها واحد التقوس هكا، هذيك راه لا فونكسيون ماشي ديريفابل، خصها تكون ديما ديريفابل وكونتيني. ولا عاوتاني ما كانش عاوتاني كونتيني هنا، ولا واحد العدد هنا ما كانش فيه كونتيني، لا. دونك قال لك التيوريم دو غول خصك ديك الفونكسيون تكون كونتيني وتكون ديريفابل يعني ما تكونش عندها هذا التقوس هذا، تكون بحال هكا يعني تقبل مماس، فهمتوا؟ تقبل مماس هنا. دونك حنا غادي نجيو ناخذ واحد المماس مثلا هنا، النقطه سي مثلا فيها السي، وكاين الاسقاط ديالها هو السي، وهنا عندها واحد الاف سي. صافي. شنو كيقول لك هاد التيوريم دو غول؟ كيقول لك ان هاد الاف سي بريم، علاش؟ حيت دابا هاد السي هذا كاينه في الفونكسيون. دونك قال لك ان اف بريم ديال سي كتساوي زيرو. علاش؟ حيت اصلا السي كتنتمي لهاد الفونكسيون، واصلا هي غير عدد، قال لك غير عدد هو. دونك كتنتمي للفونكسيون، كنتمي لهاد الانترفال ا بي. دونك الاف بريم ديالها غتساوي لنا زيرو. هادشي اللي قال لك، حيث ان شنو؟ حيث كما قلت لكم ان السي كينتمي للانترفال ا بي. المهم دابا ندوزو للسميتو كاع التيوريم ديالنا. شنو كتقول؟ قال لك ان مثلا عندك قال لك ان خصها تكون عندنا واحد اف ديريفابل سور لانترفال اوفرت ا بي. علاش كنقولوا لانترفال اوفرت ا بي في الديريفابل، وكنقولوا ان اف كونتيني سور لانترفال فيرمي ا بي؟ ملي كندويو على الكونتيني ديال ا بي سميتو كاع لانترفال فيرمي، يعني ان كتكون كونتيني، زعما ما تكونش يعني كتكون كونتيني في واحد العدد. يقدر ما تكونش كونتيني في بي. الا ما كانش كونتيني في بي كنحاولوا نخرجوا بي من الانترفال. ما كانش كونتيني في ا كنحاولوا نخرجوا كونتيني لا من الانترفال. دونك كنقولوا ان الانترفال ان اف كونتيني في الانترفال فيرمي ا بي. اما لا ديريفابيليتي راه كتكون ديريفابل، يعني خصها تكون كما المهم الاهم في الديريفابيليتي هو ما تكونش الفونكسيون مقوسه بحال هكا، خصها تكون ديما هكا تقبل واحد الشلجم، تقبل واحد مماس. صافي. المهم دابا ندوزو للتيوريم دو غول. شنو كتقول؟ تيوريم دو غول كما قلت لكم، تيوريم دو غول هي تعطينا تيوريم دو غول خصمو فيني. دونك تيوريم دو غول شنو كتقول؟ تيوريم دو غول شنو كتقول لك؟ تيوريم دو غول قال لك ان سوا واحد الفونكسيون اف، واحد الفونكسيون اف واحد الفونكسيون اف كونتيني سور ا بي، وهاد الفونكسيون تاعنا اف اي ديريفابل
est dérivable sur l'intervalle ouvert A B بحيث عاوتاني قال لك شنو، قال لك عاوتاني واحد الشرط اخر شنو هو، اللي هو ان اف دو ا اتيغالا اف دو بي. كما قلت لكم هنا، درت لكم هنا ان الصوره ديال ا كتساوي الصوره ديال بي. قال لك هنا إليكزيست واحد سي ابارتيان هاد الانترفال ا بي، هاد الانترفال ا بي اوفيرت، عفوا الانترفال ا بي اوفيرت، حيت زعما ميمكنش تكون سي كتساوي ا، دونك ميمكنش تكون سي كتساوي او، ميمكنش تكون سي كتساوي بي. يعني ان هاد الترجمه ديال هاد الكتابه هذا ان اكزيست واحد سي كينتمي للمجال مفتوح الانترفال اوفيرت ا بي، يعني ان سي ديفيرونت ا اي سي ديفيرونت ا بي. صافي. المهم ملي قال لك إليكزيست هاد السي كابارتينا ا بي لونترفال اوفيرت، كتعطينا شنو، يعني ان اف بريم دو سي اتيغالا زيرو، اف بريم دو سي اتيغالا زيرو. صافي. هذه هي لا تيريم، هذه هي لا تيريم دوغول، هذه هي لا تيريم كتقول لك ان واحد سوا واحد اف كونتينيو سيغ ا بي و اف نيت كونتينيو ديريفابل سيغ ا بي عاوتاني، وبشرط ان اف دو ا الصوره ديال اف ديال ا كتساوي الصوره ديال بي. قال لك إليكزيست واحد سي ابارتينا هاد لانترفال اوفيرت ا بي، بحيث ان زعما سي ديفيرونت ا اي سي ديفيرونت ا بي، اون اف بريم دو سي تيغالا زيرو، زعما الديريفي ديال هذيك السي، الديريفي ديال ديك السي اللي كاينه في الانترفال ا بي كتساوي لينا زيرو. صافي. المهم دابا غادي ندوزو نشرح لكم شنو هي التيوريم اللي تقسموا فيني. المهم اول حاجه اش غنديروا دابا، حنا عندنا واحد ضروري حتى هي ديما عندنا دابا واحد الفونكسيون اف، سوا واحد الفونكسيون اي كونتيني سير ا بي. هي وقال لك عاوتاني اف اي ديريفابل، خصها ديما الشروط يكونوا كاينين، ديريفابل سير ا بي اوفيرت. صافي. ا بي اوفيرت. شنو قال لك هنا؟ قال لك الا كان، قال لك اون بوز واحد الفونكسيون جي اخرى، واحد الفونكسيون جي ديال اكس، بحيث شنو خدينا هاد جي اكس كتساوي هاد التعبير كامل، اف ديال اكس موان اف دو ا موان اف ديال بي موان اف ديال بي موان اف ديال ا سيغ بي موان ا فاكتوريال ديال اكس موان ا. صافي. هاد التعبير اللي خدينا ديال الجي. دونك الا كان اف كونتينيو اي ديريفابل، يعني اشنو، يعني حتى الجي غتكون حتى هي كونتينيو ديريفابل في نفس الانترفال. علاش؟ حيت اصلا الجي مكونات ديالها اصلا من اف، دونك الا كانت اف ديريفابل حتى الجي غتكون ديريفابل، اف كانت كونتينيو حتى الجي غتكون كونتينيو. صافي. المهم دونك اشنو كنستافدو هنا، ان الجي غتكون اي كونتيني سير ا بي، عاوتاني الجي اي ديريفابل سير ا بي. صافي. دونك لانترفال اوفير لانترفال فيرمي، دونك ديريفابل و كونتيني. دونك غادي نحاولوا نمشيو من هنا من خلال هاد الفونكسيون هادي، غادي نحاولوا نبرهنوا على لا تيوريم دوغول. اشنو غادي ناخذوا انا جي دي ا، نحسبوا جي دو ا. الا حسبنا جي دو ا شنو تعطيك؟ هي اف ديال ا موان اف ديال ا، اف ديال ا موان اف ديال ا موان اف ديال بي موان اف ديال ا سير بي موان ا فوا ا موان ا. دونك اش تعطيك هنا؟ دونك ا مع ا غتمشي زيرو، دونك زيرو نضربها شي مشى زيرو، هادي كنختار لها مع هادي كنمشي هادي، دونك كتولي عندنا شنو؟ ان جي دو ا يتيكالا زيرو. صافي. ها هي. دونك الا جينا عاوتاني نحسبوا جي ديال بي شحال كتساوي؟ دونك غادي نجيو عاوتاني اف ديال بي فيما كانت اكس كنحاولوا كنعوضوها بي، دونك جي دو بي اف ديال بي موان اف ديال ا موان اف ديال بي موان اف ديال ا سور بي موان ا فاكتوريال بي موان ا. دونك حنا بي موان ا مشات مع بي موان ا، بقات لينا اف ديال بي موان اف ديال ا موان اف ديال بي، مشات الموان غتدخل في هادشي غتولي موان اف ديال بي بلس اف ديال ا. دونك اف ديال بي مشات مع اف ديال بي بلس اف موان ا مشات مع موان اف ا، غتبقى لينا زيرو. دونك اشنو يعني؟ ان اي جي ديال
ا إتيغال زيرو اي جي ديال بي إتيغال زيرو، يعني ان جي ديال ا، يعني ان جي ديال ا عفوا جي ديال ا إتيغال جي دو بي. دونك ها هي لا فالور انترميديير خرجنا، شتيها؟ دونك حنا خرجنا لا فالور انترميديير. دونك ملي خرجنا لا فالور انترميديير دونك il existe، دونك ملي خرجنا هاد لا فالور انترميديير دونك il existe واحد سي ابارتيان هذا الانترفال اوفيرت ا بي، بحيث ان جي بريم دو سي ايكالا زيرو، ياك؟ هي هادي. دونك غادي نجيو نديرو الديريفي ديال هادي، هاد الفونكسيون هادي نديرو الديريفي ديالها. دونك الفونكسيون هادي نديرو الديريفي ديالها شنو هي؟ جي بريم ديال اكس شحال كتساوي؟ يعني ان شحال؟ يعني اف بريم ديال اكس موان اف بريم ديال اكس موان اف بريم ديال ا، ياك؟ موان اف ديال بي. هذا راه بحال قلتي واحد الكونستونت اف ديال بي موان اف ديال ا سيغ بي موان ا. هذا كونستونت غادي تضرب في الديريفي ديال اكس موان ا، صافي. هذا كونستونت غادي تضرب في اكس موان ا في اي اف بريم اكس موان غادي هذا ديريفي هذا. دونك هذا راه واحد الكونستونت غادي نضربوه في واحد الاكس موان ا. هاد الاكس موان ا غنديرو الديريفي ديالها. دونك الديريفي ديال اكس هو واحد والديريفي ديال ا هو زيرو. الديريفي ديال اف بريم ديال ا هو زيرو. دونك اش غتولي لينا؟ غتبقى لينا اف ديال اف بريم ديال اكس موان اف ديال بي موان اف ديال ا سيغ بي موان ا، صافي. هذه هي الفونكسيون اللي وصلنا ليها من خلال الديريفي. هذه هي الفونكسيون اللي وصلنا ليها من خلال الديريفي. علاش؟ حيت هذه غتعطيك واحد، هذه الديريفي ديال اكس موان ا غتعطيك واحد. علاش؟ حيت اكس الديريفي ديال اكس هو واحد والديريفي ديال ا هو زيرو. هذه اشنو؟ هذه ا، عندك ا اف بريم دو ا، دونك هذا راه غير فالور. دونك اف بريم ديال الفالور كتعطيك زيرو، دونك هذه كتساوي زيرو، صافي. غتبقى لنا هاد الفونكسيون هذه. دونك حنا في الاخر حصلنا هاد الفونكسيون هذه، حصلنا على هاد الفونكسيون هذه. غادي ندوزو دابا اشنو؟ دابا ملي حصلنا على هاد الفونكسيون اللي هي جي ديال جي بريم ديال اكس كتساوي لينا شنو؟ كتساوي لينا ديال اف بريم ديال اكس موان اف بي موان اف ديال ا سيغ بي موان ا. هذه اللي حصلنا عليها. دونك غادي نجيو شنو؟ حنا عندنا ان جي بريم دو سي ايكالا زيرو، صافي. دونك حنا عندنا جي بريم دو سي ايكالا زيرو. دونك اشنو غنديرو هنا؟ غادي نحولو كل سي كل اكس نعوضوها بسي. دونك جي بريم دو سي ايكالا كوا؟ ايكالا اف بريم ديال اكس موان اف بي موان اف ا سيغ بي موان ا إتيكال شي كامل كيساوي زيرو. علاش؟ حيت هاد القاعده هادي جي بريم دو سي تيكال زيرو. دونك شنو غادي نجيبو هادي لهنا؟ غتولي ان اف بريم ديال سي اف بريم ديال سي عفوا هنا سي اف بريم ديال سي ايكالا اف ديال بي موان اف ديال ا سيغ بي موان ا. دونك هذه هي تي ا اف طاف، زعما تيوريم دي زاكروسمون فيني. هي هادي تيوريم دي زاكروسمون فيني. نشوف شنو كتقول تيوريم دي زاكروسمون فيني من خلال هادشي كامل. هذا هو الديمونستراسيون ديالها، فهمتوا؟ دونك ملي يقول لك ديمونطري على زاكروسمون فيني راه هذه هي الديمونستراسيون ديالها. هادشي كامل كتبدا من هنا، هذه هي الديمونستراسيون ديالها، هذه هي الديمونستراسيون. شتيها؟ هذه هي الديمونستراسيون. كتبدا من هنا كتعطيك واحد الجهه. هذه خصك تعقل عليها. هاد الفونكسيون هذيك انت اللي كتعطيها باش تمشي تبرها ليا على الطاف على تيوريم دي زاكروسمون فيني، صافي. كتجي كتحط هذه وكتمشي معاها بشويه عليك. المهم درت لكم المراحل هنا، صافي. وكتجي لهنا والثاني وكتجي لهنا عفوا كتكتب هذه، كتكتب هاد الفونكسيون هذه جي بري. عندنا هنا لي فالور التيوريم دوغور كيعطيك ان جي بريم دو سي تيكال زيرو. اكزيست واحد سي ابارتيان هذا الانترفال ا بي بحيث جي بريم دو سي تيكال زيرو، صافي. وكتجي هنا هذه هي لي زاكروسمون فيني. دونك شنو كتقول لك لي زاكروسمون فيني؟ كتقول لك ان تيوريم. شنو كتقول لك تيوريم ديال تي ا اف تيوريم زاكروسمون فيني. شنو كتقول لي؟ قال لك اف اي continue sur A B. ها هي الأولى. قال لك عاوتاني F est dérivable sur A B. ها الثانية A B عفوا ouverte. قال لك F ديال A، صافي. شنو قال لك هنا؟ قال لك أن شنو؟ قال لك أن il existe واحد سي appartient هاد A B بحيث أشنو؟ بحيث أن F بريم ديال سي إيكالا اف ديال بي موان اف ديال ا
سيغ بي موان ا. هذه هي التيوريم. وهادشي اللي درت الفوق هو وهادشي اللي درت الفوق هو سميتو كاع هو ديمونستراسيون ديالها صافي. دونك هذه هي التيوريم ديال زاكروسموفيني. دونك ندوزو شي بروبريتي ديالها. لي زاكروسموفيني راه تابعين شي بروبريتي نشوفو ندوزو ليها اشنو هما. قال لك اول حاجه البروبريتي الاولى بروبريتي صافي. اشنو كتقول بروبريتي انا الطلبه شنو كتقول؟ قال لك ان سوا واحد اف هذه البروبريتي ان ديالها ديال تي ا اف بروبريتي ان واحد الخاصيه ديال لي زاكروسموفيني. اشنو كتقول؟ قال لك ان البروبريتي شنو قال لك؟ سوا واحد اف اون فونكسيون اف سيتي كان الرمز زعما بلا ما تبقى تقول كتب فونكسيون كامله زعما العكز وصافي. الا كان فيك العكز نتا. المهم فونكسيون كونتيني قال لي كونتيني سور كوا سور لا فالور سور لانترفال عفوا فيرمي ا بي. وقال لك عاوتاني سوا واحد اف نيت هذه اف نيت اي ديريفابل سور ا بي لا سميتو كاع لانترفال اوفيرت. وعفوا كتبتي الا ما كانتش واضحه راه الكتبه اللي خرجها ليا ما عندي ما ندير. المهم ما علينا. المهم كنتمنى تكونوا كتفهموا كتبه صافي. المهم دوز دابا. قال لك الثاني ملي قال لك اف فونكسيون كونتيني و اف ديريفابل سي ربي يعني اشنو؟ قال لك سيل اكزيست واحد الام كبيره وواحد الام صغيره دو ريال يعني كينتميو شنو؟ كينتميو لدو ريال كينتميو لار بمعنى اخر. قال لك تيلكو اشنو؟ كيلكو سوا اكس ابارتيانا هاد ا بي اشنو؟ قال لك ان اف بريم ديال اكس محصوره بين شنو؟ بين ام و ام صغيره و ام كبيره. هذه هي بروبريتي الاولى صافي. قال لك من هذه كنجيبو شنو؟ قال لك من خلال هذه كنجيبو ان اف ديال بي موان اف ديال ا انفيريور ا بي موان ا فوا ام صغيره و بي موان ا فوا ام كبيره صافي. هادشي اللي بغى. هذه هي البروبريتي الاولى نديمونطريو على هاد البروبريتي الاولى. دونك هذه هي البروبريتي الاولى هي هذه صافي. دونك نديمونطريو دابا نديرو ديمونستراسيون على البروبريتي الثانيه. ديمونستراسيون ديال البروبريتي الاولى شنو هي؟ قال لك عندنا واحد اف كونتيني ها هي كونتيني سور ا بي وعندنا واحد اف ديريفابل هاد ماشي واحد اف المهم نفس الاف ما علينا ديريفابل سور ا بي ياك. المهم قال لك التيوريم ديال زاكروسموفيني كنرمزوا لها بهكا تي ا اف. اش كتقول لك؟ كتقول لك ان il existe واحد اكس ابارتيان ا بي اوفيرت. هنا عفوا حتى هنا راه اوفيرت صافي. هنا راه اوفيرت هنا اوفيرت. قال لك il existe واحد اكس ابارتيان ا بي تيلكو اف بريم ديال اكس ايكالا كوا ايكالا اف ديال بي موان اف ديال ا سيغ بي موان ا. هادي راه درنا الديمونستراسيون ديالها. رجعوا المهم درتها في هذا الفيديو ماشي رجعوا المهم نفس الفيديو. المهم بي موان اف ديال بي موان اف ديال ا سيغ بي موان صافي. قال لك حنا عندنا التيوريم هاديها. حنا عندنا ان اف بريم ديال اكس محصوره بيناش سيلو القضاء. المهم محصوره بيناش بين الام صغيره والام كبيره صافي. ها هي المهم محصوره بين ام صغيره وام كبيره. كنجيو هذه كنعوضوها بالقيمه ديالها شنو هي هذه. دونك كنجيو كنديرو